كانت يوتوبيا الإسلامي ويوتوبيا المسيحية جاذبتين لكل من تطلع إلى الانعتاق من نير العبودية، لكن النتائج كانت محفوفة بالمجهول، فكأن التعويل على حياة كالجنة كان بغرض التغلب على ذاك الارتباك. قد تساعدنا الإشارة إلى جماعات الأديرة والمدارس الدينية كمثال نموذجي في فهم معالم المجتمع الجديد المزمع بناؤه. فالمدارس الدينية والأديرة والطرائق والمذاهب هي برامج ومحاولات لبناء المجتمع الجديد، والتي جرباها كلا الدينين ولا يزالان بلا كلل أو سأم. لذا يجب ألا نستغرب من استمرار هذه الميول في كليهما منذ 2000 أو 1500 عام. من جانب آخر، فزعماء الكنائس المسيحية وقادة الفتوحات الإسلامية ابتدعوا نظاما عبوديا معدلا ومتأخرا، فحالما ندقق النظر سنجد أن هذه الأنظمة العبودية المتأخرة هي بمثابة استرخاء الفتوحات وهدوئها، وليست أنظمة حياتية مستدامة تشمل الجميع. أما تسميتها بالمدنية الإسلامية أو المسيحية فكأنه إرغام إلى حد ما، ذلك أن اليوتوبيات لا تهتم بتأسيس المدنية بقدر ما تهدف إلى إنقاذ الحياة وإضفاء لمسات الجمال عليها. إذن فالنظام العقائدي والأخلاقي لكلتا الشريعتين خال من الجواب المبدئي الراسخ على سؤال المدنية، فقد كان لهما الدور البارز في تخطي الأنظمة القائمة طيلة 4000 عام، وأقيمت باسمهما المدن والممالك، وشويدت بعض الأنظمة العبودية المعدلة على طراز الإمبراطوريات، إلا أنه من الصعب اعتبار ذلك مدنية إسلامية أو مسيحية، بل يمكن اعتباره في أحسن الحالات صورة محرفة عنهما أيديولوجيا. فلا القس مستعد للخروج من الكنيسة للمكوث في قصور الإمبراطورية، ولا الإمام مستعد للخروج من الجامع للتربع على عرش الدولة. وبالأصل فالمتدولون من كلتا الديانتين انحرفوا دوما، ولم يتردد الآخرون في تسميتهم بالضالين، في حين أنهم ناشدوا الجالسين على رأس هرم الدولة وأنذروهم بضرورة الامتثال للواجبات الدينية. ولأنهم كذلك فقد استطاعوا الحفاظ على وجودهم إلى الآن، وإن كانوا خاملين ومحبطين. يقول ماكس فيبر في المدنية الرأسمالية أنها المدنية التي انتهى سحرها. بالطبع لا حياة جذابة في نظام الثقافة المادية الأكثر تقدما، فالحياة الخلابة لا يمكن أن تكون إلا في دنيا الثقافة الأيديولوجية. لكن الإسلام والمسيحية ومثيلاتهما من الثقافات لا تمتلك المهارات في إطفاء الساحرية على الحياة الرأسمالية، ولا يمكن لغير سوسيولوجيا الحرية التي ترتكز إلى الإرث الزاخر للثقافة الأيديولوجية أن يقدر على تمكين هذه المهارة أو التحلي بها. سنجهد للتركيز في هذا الموضوع ضمن المجلد المعني، وسنثبت أن الحياة ذاتها هي القيمة الأكثر جاذبية وروعة. من هنا فشعارنا الجديد لن يكون إما الرأسمالية أو الاشتراكية، بل سيكون إما الرأسمالية أو الحياة الحرة. بناء عليه بالمستطاع الإجابة بيسر أكبر على التساؤل: لماذا المدنية الرأسمالية؟ فبقضاء المسيحية والإسلام على الإمبراطوريات العملاقة المترامية الأطراف والتي كانت عائقا أمام ظهور الرأسمالية، وبعدم توجههما نحو التمدن بنية وهدفا، يكونان قد مهدا الأجواء للرأسمالية، أكان بوعي أم بدونه. وعندما يقول وارشتاين أن الإمبراطوريات متناقضة مع الرأسمالية، إنما يطرح وجهة نظر ثاقبة حقا. ويشرح ماكس فيبر بصورة أوضح كيفية تمهيد الطريق لظهور الرأسمالية من خلال مؤلفه البروتستانتينية وروح الرأسمالية. لكن ألم يكن ممكنا الحل بلا مدنية؟ إن الرد على هذا السؤال يكاد يشبه العودة ثانية إلى العصر النيوليثي، فما دام مستحيلا إزالة المدائن، فلم يكن بالمقدور إذن سد الطريق أمام التجارة أو التخلي عن المجتمع الذكوري التسلطي، كما لم يكن بالإمكان القضاء على الدولة في تلك الظروف مهما كان ذلك محل انتقاد. وبالأصل فالحياة المعتمدة على الأديرة والمدارس الدينية والطرائق والتصوف هي ثمرة هذا الانسداد. فرغم أنهم كانوا يرون بأم أعينهم التأثيرات المفسدة والرعونة النابعة من تلك التصنيفات ويجهدون للخلاص منها، إلا أن الحلول التي ارتأوها لم تذهب أبعد من البقاء مهمشين منزويين. لذا كانوا يتركون الأجواء منفتحة على ظهور أو تطور مدنية جديدة. في هذه النقطة بالتحديد سيكون من المفيد إعادة النظر في قصة القبيلة العبرية، حيث كان اليهود ماهرين في شؤون التجارة والمال إلى جانب براعتهم في الكتابة،
كانوا قد انتشروا في كافة أرجاء المعمورة خلال العهد الروماني والبرسي الساساني، وكانوا متمرسين في الانسلال داخل مؤسسات المال والتجارة، وكأنهم روح المدنية المادية، أو بالأصح قوتها المصفاة. كان الكتاب أقرب إلى الأنبياء الذين يتحدثون عن الماضي ويبشرون بالمستقبل، ويتصدرون أولئك الذين يمهدون الظروف لظهور نظام مدنية جديدة الرأسمالية. ولم ينسوا ترك بصماتهم على اليوتيوبيات أيضا، بينما كانت الأديان والآلهة ساحاتهم التي يحترفونها. كانت المسيحية في عصرها الثقافي الأيديولوجي قد فتحت أوروبا تماما ودخلت أراضي آسيا إلى حد ما، في حين لم تتوانى عن ترك بصماتها على الحضارة الإفريقية. كما كان الإسلام قد واصل زحفه على جميع أصقاع العالم العربي، ليتعداه إلى فتح شمال أفريقيا وآسيا الوسطى وكيفما فتحت كافة مواطن أنظمة المدنية القديمة أمامهم، فقد انخرطت المناطق الجديدة أيضا في صفوف إمبراطوريات الثقافة الأيديولوجية الجديدة. إلا أن ما تحقق لم يكن توسع الحضارة، بل بمقدورنا نعته بتطور العالم المعنوي أيضا. وما قول المسيحية في وصف ذاتها بدولة إله الألف عام سوى إشارة إلى هذه الحقيقة. إن الدعامات العلمية لليوتيوبيتين الإسلامية والمسيحية هشة للغاية، بينما جوانبهما الأخلاقية متطورة، فقد تأثرتا بالفلسفة اليونانية الكلاسيكية ولعبتا دورا ملحوظا في إعادة انتعاشها. أما اللاهوتية فيهما فهي أقرب إلى أن تكون مستقاة من أرسطو وأفلاطون، بينما تنتهل قسمها الآخر من لاهوتيات مصر وسومر، كما أنهما في مكانة متخلفة بالنسبة إلى يوتيوبيات الحرية. لنذكر مرة أخرى أن الأساس بالنسبة للأديان هو الأخلاق، وأن اللاهوتيات ليست أساسية فيهما كما يعتقد. ولأن الأخلاق لم تفقد أهميتها حين ذاك، فقد تمكنت المسيحية والإسلامية وغيرهما من الشرائع من الحفاظ على مكانتها التي سأتطرق إليها في مرافعة سوسيولوجيا الحرية. اليوتيوبيات ليست كاملة على الدوام، وطالما قدمت غالبيتها خدماتها لقوى أخرى على خلاف أهدافها. فاليوتيوبيتان الإسلامية والمسيحية مثلا خدمتا تطور الرأسمالية بنسبة ملحوظة، وبخلاف أهدافهما نوعا ما، لكن صراعهما العتيد ضد الرأسمالية أيضا حقيقة قائمة. سوف أتناول هذا الموضوع ثانية في مجلد المدنية الرأسمالية من مرافعته. الأمر الآخر الذي يمكن إضافته هو قيام الإسلام بتمهيد الطريق أمام أرستقراطي القبائل الحاكمة والبرابرة، ليعوثوا فسادا في مناطق وثقافات الغير من خلال النهب اللامحدود والسلب الذي لا يأبه بحقوق. كثيرا ما يقال أنه فرض التراجع على المسيحيين. هذه الأمور تسري على جميع الأديان بلا استثناء، في حين أن عكس صراع الإسلام المتدول مع المسيحية المتدولة على أنه صراع بين الإسلام والمسيحية لا يبسط الحقيقة كاملة. فجميعنا نعرف جيدا أن الأديان تستخدم غطاء لتحقيق المآرب في مثل هذه الصراعات التي تعود جذورها إلى المدنية. خلاصة وبشكل عام، فمواضيع الثقافة الأيديولوجية والثقافة المادية شائكة، لكنها في الآن عينه حقائق تقتضي البحث والتدقيق، في حين أن دور الصراع بين العبد السيد وبين القن الأفندي محدود وغير مباشر في تحريك عجلة التاريخ التي تدور على منوال مختلف. ها نحن ذا نبحث في ذلك، وإن بخطوط عريضة وبشكل غر، إلا أنها بحوث ضرورية لاستيعاب التاريخ وفهمه، ولإيجاد جواب على قضايا يومنا الراهن. لن نكون قد تناولنا الموضوع بتكامل متماسك ما لم نقيم ولو باختصار شديد الأقوام المهاجرة التي تشكل الجناح الآخر من المقاومة. فقد كان القوط والهون من شمال أوروبا والعرب عن طريق شبه الجزيرة العربية يشنون الهجمات ويزاولون تكتيكات الإغارة واحدة تلو الأخرى ضد المدنية العبودية، وهي في مراحلها الأخيرة. هذه الموجات من الهجرة، أو بالأحرى حملات الهجوم والإغارة والمقاومة لتلك الأقوام التي تعيش في كنف المجتمع الأبوي الذي يسبق المدنية، والذي نسميها بالمجتمع البربري، والذي تطورت فيه الهرمية القبلية، هي نوع من حركات الثقافة الأيديولوجية، وقد كانت تتميز بالحماس والاندفاع، مقدامة جسورة وتحمل معها الدماء الشابة. وبينما كانت يوتيوبياتهم تحتوي ولو جزئيا عناصر المساواة والعوامل المتبقية من العصر النيولوتي، إلا أنهم على الأرجح كانوا مهووسين بالمدنية، كما عجزوا عن تطوير ميتافيزيقية بارزة بقدر ما للأديان منها.
بالتالي فغالبا ما غدوا دما طازجا وجنودا مرتزقة للإمبراطوريات. رغم ذلك فهم أحد أهم القوى المحركة لعجلات التاريخ. لو لم تكن غزوات الجرمان، الأتراك، المغول، العرب، ومن قبلهم الهوريين، العموريين والإسكيت، فأغلب الظن أن مجرى التاريخ كان سيكون مختلفا. فبينما أطاح الجرمان والعرب بالإمبراطوريتين الرومانيتين، فللأتراك والمغول نصيبهم الوافر في دك دعائم الإمبراطوريتين الإيرانية والبيزنطينية. إلا أن ما قام به زعماء قبائلهم هو وضع تاج الإمبراطورية الجديد على رؤوسهم، أو احتلال أماكنهم في صفوف جيشها وبيروقراطيتها. أما الباقون فكونوا القبائل مجددا، أو تخبطوا في قاع المجتمع كعناصر مهمشة لا شأن لها، في حين أن دور هاتين القوتين الداخلية والخارجية في انهيار النظام العبودي لا يقبل الجدل، رغم عجزهم عن طرح البديل وتأسيس الجديد بنفس النسبة، أي أنهما تهدمان وتنهبان وتدمران، لكنهما تعجزان عن التأسيس وصون الحديد. في الحقيقة سعينا حتى الآن إلى سبر أسس الحداثة الرأسمالية عبر هذا العمل الذي يمكننا تسميته بالبحث، وعملنا على سرد التطورات التاريخية التي تمخضت عنها الحداثة الرأسمالية، ذلك أن إحدى أهم مزايا البنية العلمية السلطوية الرأسمالية هي تقديم ذاتها بلا تاريخ. فلا للتاريخ ولا المكان مهمان للزعم بأنها النظام الأخير الذي لا يتزعزع، وعليه يقومون بالتحليلات الدقيقة والمذهلة للغاية في غياب الزمان والمكان، ليدونوا ما يجلو حصره من المؤلفات المعنية بالتاريخ الأصغر وبمستجدات الأحداث اليومية، فضلا عن أنهم يجنحون إلى التظاهر بقضائهم على تأثير الزمان والمكان، وكأنهم أضاقوا الخناق عليهما. بالتالي أظهرنا عن طريق هذا الكتاب أنه ثمة تدفقا اجتماعيا مغايرا لما تسعى تلك الجهود إلى تقديمه وعرضه، وأنه في حالة دوران دائم بوساطة الجهود الدؤوبة والمذهلة للإنسان. كما أوضحنا استحالة التنصل من التاريخ، وأنه مهما اعتبرت الرأسمالية ذاتها نهاية التاريخ، فثمة الكثير من قوى المدنية التي طرحت مثل تلك المزاعم في عصرها. نحن الآن جاهزون كفاية للشروع في تحليل الرأسمالية، حيث سنواصل إيضاحاتنا ولو تكررنا بشأن تعريفها وتوضيح ظروف ظهورها كمدنية، وسنبين بعناية فائقة ما استلمته من الحضارات والمدنيات السابقة وما أضفته إليها. بالإمكان إيضاح طرحي في هذا المجلد من مرافعة على النحو التالي: أن نظام المدنية الدولتية الذي برز اعتمادا على التكوين المتداخل للطبقة والمدينة والدولة، والذي يطور نفسه بالتكاثر المتواصل دون انقطاع حتى وصل عصر رأس المال المالي، الطور الأخير للرأسمالية، إنما يعتمد بالأرجح على استغلال وقمع المجتمع الزراعي والريفي، كما يضم طبقة كادحي المدن المتسعة مع الزمن إلى نظامه الاستغلالي القمعي. والهيمنة الأيديولوجية هي المصدر الأساس الذي تنهل منه المدنية الدولتية المعمرة 5000 عام قدراتها الأساسية في الحفاظ على سيرورتها إلى اليوم الراهن، وذلك بصورة مضادة للحضارة الديمقراطية التي ترتكز إلى ظروف زمانية ومكانية ربما هي أطول عمرا. لكن الحضارة الديمقراطية لم تستطع بأي شكل من الأشكال النأي بنفسها عن التشتت والتبعثر أيديولوجيا وعسكريا وسياسيا واقتصاديا. فالنظم القمعية والعنفية لم تنجح في الرسوخ إلا ببسط نفوذها الأيديولوجي، وعليه لم يكن التناقض الأساس طبقيا فحسب، بل وعلى مستوى الحضارة أيضا. فالصراع التاريخي الذي نتعقبه خلال 5000 عام على الأقل من التاريخ المدون قد دار بين المدنية الدولتية المعتمدة أساسا على المدينة الطبقية والدولة الطبقية، وبين الحضارة الديمقراطية غير المتدولة والتي يتألف هيكلها الأساسي من المجتمع الزراعي والريفي، وكون كادحو المدن مضمونها مع مرور الأيام. جميع العلاقات والتناقضات والصراعات والنضالات الأيديولوجية والعسكرية والسياسية والاقتصادية في المجتمع تجري في حقيقتها في ظل هذين النظامين الرئيسيين. سأقدم المجلدات اللاحقة من مرافعة ضمن إطار تحليل هذه الأطروحة الرئيسية بإسقاطها على الواقع الملموس للشرق الأوسط وكردستان.